كاش المدرب هذا تاع المغرب واسمه؟ شيبه. شيبا، ما شاء الله، محترم، deux mondials، دار مستوى، لعب خدمه، ما حاوزوش وجابوا صاحب الورقة اللي حطوا. احنا هذا هو المشكل، ال football تاعنا راهو en chute libre، catastrophe، et personne ne démissionne et personne n'ose dire. يا ارواح هنا بال fédération، بالدنيا كاع لازم تروح. صح. فيها شيء كارثه، مش بقى فوق هذا، واش حبيتوا؟ سعيد شيبا، اللاعب الخلوق السابق اقول للمنتخب المغربي والمتواضع والمدرب الحالي طبعا للمنتخب المغربي. الفريق المغربي عنده تشكيله متميزه، يعني عنده تشكيله متكامله. مونديال اقل من 17 سنه. المغرب نحبوا ولا نكرهوا عندنا فريق قوي. انا شفتهم يلعبوا وشفت الفريق تاعنا نتاع الجزائر، يعني كاين فرق بين المستوى نتاع الجزائر ونتاع المغرب. اللاعبين تاعهم احسن من اللاعبين تاعنا، هذه نقولوا حقيقه. c'est une catastrophe nationale من ال A حتى ال U17 يا ناس، من ال A حتى ال U17، c'est une catastrophe nationale. قريب نقول لك وقيلا العالم يولي en berne. حبسوا، شكون هذا اللي كان مسؤول على كرة القدم؟ زقيولو يروح يسهل هو واللي معاه كاع، يروح ي démissionne. ما يحبوش ي démissionne parce qu'ils n'ont pas cette culture de démissionner. لازم السلطات يقولوا المروح، انتم كاع تروحوا، vous avez échoué. ابن عمي، وين رانا عايشين احنا؟ العالم كاع يمشي هكذا، غير احنا à part ولا كيف؟ صح. vous avez échoué اخي، سيتو ما نقولوش ما تعرفوش تخدموا، mais vous avez échoué. quelqu'un quand il échoue كيف واش يدير؟ la moindre des choses، يا كونوا واقعيين. la Coupe du monde 14 entraîneurs حطوا démission، كتبوها وحطوا la démission، ما نجمناش وتبارك الله. احنا نقول لكم يعطيكم صحة سيتو، mais هنايا personne ne démissionne، non seulement واحد ما ي démissionner، وزيد واحد ما يقول لهم روحوا. c'est grave. يجيو les Marocains ويعطيهم الصحه، il faut les féliciter. ما لازمش نخبيو هذوك، يقول لك تكلم وكذا وكذا. ال football تاعنا راهو en chute libre، catastrophe، et personne ne démissionne et personne n'ose dire. يا دي ارواح هنا بال fédération، بالدنيا كاع لازم تروح. صح. فيها شيء كارثه، مش بقى فوق هذا، واش حبيتوا؟ choisissent les meilleurs. ما يجيش وليد قدور ولا وليد سليمة ولا وليد مرفه، ما كاش، كاع كيف كيف. وليد مانيش عارف شكون يعرف يلعب يديوه، وليد زوالي يعرف يلعب، comme partout dans le monde، les meilleurs joueurs du monde c'est des pauvres، يديوهم. كانوا يخيروا honnêtement ويحبوا الفريق تاعهم. au niveau fédération كانوا يخدموا، يبعثوا les clubs يروحوا يلعبوا des tournois à l'étranger، Roubaix، Gand، وروح، فهمت؟ هادو هما اللي حنا دركا ما عندكش. انت تتكلم مقبله، لو كان ديروا l'enquête تاعكم انتوما ك journalistes sur l'équipe تاع هادية U17، ديروا برك enquête وشوفوا est-ce que c'est les meilleurs qui ont été choisis. هذه صح، ماشي، c'est pas les meilleurs. ان c'est pas les meilleurs وبالدليل. ديروا، بزاف اللاعبين يتبدلوا. ديروا l'enquête تاعكم هنا، وعلاش؟ il faut chercher، c'est votre rôle. c'est pas normal chaque match يتبدلوا les. هذه زوج، صح. ثالثا، ما نتكلموش كيفاش من داروا les entraîneurs، ماشي على هذا تاع U17. beaucoup d'entraîneurs ça fait X temps باش ي travaillent لسيادهم. يخدموا لسيادهم اللي يهدموا الكره الجزائريه.